بون نشوفو ليكزيرسيس نيميرو 8 اللي هو مازال كيما كنعاودو هاد الجمله مستمرين في مجموعه ديال لي سيري ديال الخاصين بدرس ديال لا لوجيك. اون كونسيدير لا بروبوزيسيون سويفون. دونك هاد البروبوزيسيون اللي عطاونا هنا خصنا نجاوبو عليها. اون كونسيدير لا بروبوزيسيون سويفون. سي بيان. شنو هي بروبوزيسيون؟ هي بي يعني بروبوزيسيون، هذا ماشي تساوي، هذا غير يعني بروبوزيسيون. 1 sur 2 appartiennent à n et يعني هنا on utilise l'opérateur logique et quel que soit x appartient à r, x moins x carré supérieur strictement à 0. C'est bon. نمشيو للسؤال نيميرو 1 اللي هو عندنا هنا déterminer la valeur de vérité de la proposition p اللي هي هذه حاولنا نكتبوها مختصرة. دونك pour déterminer la valeur de la vérité خصنا شنو نديرو دابا؟ خصني نشوف هادي ندرس هادي، نشوف اسكو هادي فغي او فوس، ونشوف اسكو هادي فغي او فوس. سي بيان. الا خدينا 1 sur 2 يعني مشينا نعاودو هنا نكتب هاد البروبوزيسيون ديالي 1 sur 2 appartient à n et يعني opérateur logique quel que soit x appartient à r يعني on a x moins x carré strictement supérieur à 0. C'est bien. Là, on sait que 1 sur 2, il y a 0,5 وهذه n'appartient pas à n يعني ماشي اونتي ناتيريل، وحنا كنعرفوا لي زونتي ناتيريل هما 0 1 2 يعني ما فيهمش الفاصله. سي بيان. دونك هاد الاولى مالها الوغ يعني نقدر نقول الوغ 1 sur 2 appartiennent à n مالها بروبوزيسيون اللي هي فوس. سي بيان. دابا انا جيستيفيت، نمشي نجيستيفي نشوف اسكو كيلكو سوا اكس appartient à r x moins x carré supérieur strictement à 0. اوكي عندنا هنا سو فورم، هذه اكريغ سو فورم ديال ان ايكواسيون اون x moins x carré نشوفوها اسكو توجور supérieur à 0 كيلكو سوا x appartient à r يعني او بيان pour tout x appartient à r. هنا كتكتب هذه سو فورم ديال لينيكواسيون اللي هي متراجحه. بون نشوفوا نديرو هنا طابلو تسين. هذه شنو سينيفي كوا؟ سينيفي او بيان ايكيفالو كو اكس فاكتور دو 1 موان اكس. الا عملنا هنا باش عملنا باكس سوبيريور ا 0. الا جينا لهنا ودرنا الاشاره دونك ليتيد ديال لو سين ديال هاد العدد هذا او بيان اكس فاكتور اكس موان اكس اكس فاكتور 1 موان اكس. دونك هنا 1 موان اكس. سي بيان. ونجي هنا عاد كنجيستيفي باش نشوفو اسكو هاد البروب واش بصح توجور سوبيريور ا 0 او نو. ونجيو هنا ونكتبو اكس موان اكس كاري. سي بيان. حنا عندنا هنا موان لانفيني وهنا بليس لانفيني. سي بيان. هادي il doit être nil fin في 0 فوالا كوم سا. هادي نيل يعني كناخدو 1 موان اكس ايكال 0 ايكيفالو كو موان اكس ايكال موان 1 دونك اكس ايت ايكال 1. سي بيان. ديال هادي سي بون. الوغ هنا بليس موان يعني لو سين ديال اكس هنا ادغوات. ومي كنوصلو هاد العدد هذا 0 اولا في كتنعدم كنغيرو الاشاره ديال اللي غادي بها. دونك هنا اون موان اكس دونك غنكتبو هنا موان يعني الاشاره ديال اكس اللي هي ناقص كنوصلو هاد الزيرو كنقلبو كنرجعوها بليس. سي بيان. دابا نديرو جداء ديالهم موان مع بليس كتعطيني موان بليس مع بليس وهنا صادون موان. سي بيان. حنا شنو قلنا كيلكو سوا اكس ابارتيان ا غير هنا بوزيتيف، ولكن هادشي اللي خرج لي في طابلو تسين نافي ماشي هو هاد اللي عندنا هنا. ها هي لا راه عندنا هاد اكس موان اكس كاري سوبيريور ا 0 راه عندنا سالبه من موان لانفيني تا 0 وعندنا سالبه اوسي يعني نيجاتيف من واحد حتى لبليس لانفيني. دونك امتى كتكون بالضبط سوبيريور ا 0 سي اكس ابارتيان من 0 حتى لواحد. كون كان مثلا هنا قلنا كيلكو سوا اكس ابارتيان لهاد الانترفال هذا اللي هو 0 1 كانت تكون فغي صحيحه. طونكو هما عطاونا ار دونك راها لي فوس ما صحيحاش. سي بيان. الوغ هادي شنو نقولوا مالها بروبوزيسيون اللي هي فوس.
car راه n'est pas toujours supérieur à 0 يعني quel que soit x appartient à r. et دابا نجيو حنا لقينا هذه فوس هذه فوس alors fausse et fausse donc la proposition P مالها fausse. وهكذا ها حنا درنا لا فالور دو فيريتي ديال البروبوزيسيون اللي هي بي يعني كنحاولوا نعتمدوا شويه على لا باز ديال داكشي اللي قرينا في السنوات الاخرين. بون من بعد ما جاوبت على السؤال واحد ودرت لا فالور دو فيريتي غنمشي السؤال نيميرو 2 دوني لا نيغاسيون دو لا بروبوزيسيون بي. سي بون نحاولوا نمسحوا ونكتبوا السؤال رقم 2. لا نيغاسيون. بون حنا عندنا بي دونك بي لا نيغاسيون ديالها نكتبو بهذا الرمز هذا. سي بيان 1 sur 2 appartient à n. Donc la négation ديال appartient n'appartient pas à n. Et la négation ديال i اللي هي l'opérateur logique E. Quel que soit la négation ديالها il existe. appartient هذه ما كتبدلش علاش حيت كتكون مع الكونتيفيكاتور. بون x moins x carré la négation ديال supérieur inférieur او égal. وهكذا احنا درنا دابا لا نيغاسيون ديال البروبوزيسيون ديالنا.